عسلامة، مرحبا بكم. دبارة اليوم كسكسي بالشبتية. الحقيقة أول مش أول مرة، ثاني مرة نعمله وفاوح، الحق بنين يهبل جا. خذيت 3 ربطات شبت فرشكين سماح، غسلتهم بالباهي، خليتهم يتفوروا. هنا زدتهم شوية معدنوس، راهو أذواق، راهو فما شكون يزيد معدنوس، فما شكون يزيد السبناخ، أنا حبيت نزيدهم شوية معدنوس وشوية لحم مفروم. هنا بعد ما تفوروا زدت قصيتهم شوية باش تجي الكعبورة رطبة، زدت عليهم شوية سميد وفوحتهم ملح وفلفل أكحل، كركم وشوية تابل وكروية. وهنا عملتهم، لميت الوحدة العجنة بكعبتين عظم، مش كعبة برك، كعبتين، وكعبرتهم كعبر كبار هكا سماح. حصيلو تقريبا 200 جرام، 200 ولا 250 جرام لحم مفروم، و3 ربطات شبتية ونص ربطة معدنوس. ما شاء الله عملوا خيرات بالباهي بالباهي، معناتها يفطروا حتى 5 6 من الناس. وقليتهم، ومن بعد حضرت الخضرة اللي مش نطيب بها الكسكسي المرق. باهي قطعت، عملت دفيت شوية زيت وصبيت منه فوق شوية ماء، وقطعت راسين بصل و4 سنون ثوم، هرستهم هكا كما تشوفوا، وكعبتين طماطم قصيتهم وخليتهم شوية يتقليو شوية. كما تشوفوا قصوهم كيف ما تحبوا، خشين جويد كيف ما تحبوا. خليه حتى يذبل شوية البصل، ومن بعد زيدوا عليه مغرفتين طماطم معجونة، مغرفتين كبار فلفل أحمر، مغرفة فلفل أكحل، ومغرفة كركب، وكهو. ما عملتش تاكل كروية. نخليهم شوية ومن بعد نمرق. هوني نحضر في الكسكسي، هذايا كسكسي قمح ديري عام 66 كيف. ومن بعد ملحت شوية وزدت شوية زيت وشوية ماء وكسكستو، حطيته يشرب شوية. هذه كعبة حضرت، حبيت نذوقها ما صبرتش عليها، تهبل حتى مقلية وحدها بنينة تتاكل. نجمو زادا نعملوها في صوص متاع طماطم، في شكشوكة بالجلبانة، برشا وصفات تصير بها. هنا بعد ما غلا شوية المرق رميت الخضرة، قراع وبطاطا وسنارية وجلبانة. انا عملت جلبانة خاطر بصراحة ما لقيتش عندي حمص اليوم، وخليت الكسكسي يتفور. بعد ما غليت وطابت شوية البطاطا والخضرة رميت كعبات الكعابر. رميتهم في الاخر باش ما يتحلوش، فهمت، باش ما يطيبوش بالباهي. ومن بعد نرجعو المقفول نتاعنا كما يطيب مع متاع ربع ساعة هكاك أخرى. ومن بعد في الآخر قرينات فلفل عادي هذاكم لازم منهم باش يبنوا. هوني الكسكسي نتاعنا حضر، سقيته وغطيته خليته شوية حتى يشرب، والبنة ما شاء الله ما نحكي لكمش جاي يهبل وبنين يهبل. ان شاء الله تجربوا الوصفة هذيا وان شاء الله تعجبكم. وكتبارك الله المنظر يحكي وحده.